حنان اللي معادي كده مستنيك. مستنياني هنا؟ بتستنيني جوه؟ أنا مش عايزة حد يسمعني وأنا بتكلم معاك، عايزة أتكلم معاك لوحدك. تاني حنان؟ بص بقى يا عربي يا ابن مجدة، النهاردة أنا جاية قتلتك ومش هموت المرة دي لوحدي، هقتلك وهقتل نفسي لو ما بقيناش لبعض. وأنت فاكرة إني سهل على أنساكي؟ أنا مش قادر أعدل اللي حصل. غلطة، غلطة والله العظيم، غلطت واعترفت بغلطتي وتعلمت منها ومش هكررها تاني، ولو غلطت نص غلطة نص غلطة بعد كده أقطع من لحمي الحي وأنا راضية، أنا راضية ومش هقولك أنت بتعمل إيه. يا عرب أنا حاسة إن أنا ولا حاجة من غيرك، حاسة الدنيا كلها من غيرك ملهاش لازمة. وبعدين يا أخي ده أنا روحي هانت علشانك. حرام عليك بقى، حرام عليك. أنا شارياك لآخر لحظة، بلاش تحسسني إن أنت بياني ومرخصني قوي كده. بس معاش اللي رخصك يا حنان، أنا هتجوزك. بتتكلم جد؟ أنت بتتكلم جد؟ ها؟ بتتكلم جد؟ بتتكلم جد ولا بتاكل بعقلي حلاوة؟ قول قول قول. أبو محسن من ناحيته، هتجوزك يا بنت وأخلص. يا حبيبي يا رب، أنت أجدع راجل في الدنيا والله العظيم، والله أنا مصدق. التصني التصني بالعين، التصني التصني التصني، قولي إن أنت بتتكلم جد. يا بنت يا ريس يا ريس هتجوزني. بس أنت ضحينة. طب خلاص أهو أهو. وانت مالك بتفرقش كده ليه؟ انا لما نتجوز بقى ويتقفل علينا باب واحد يا بنت بطلي خيابه. لا ده احنا لما نتجوز يتقفل علينا باب واحد انا هفتح الشباك كل ثانيه كل ثانيه، زغرت زغرت في الشارع كده واقول ان انت اتجوزتني واقول للناس بحبه بحب بحبك يا رب، بحبك والله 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 بحبك والله العظيم وانا بحبك والله وانا بحبك. بتتكلم كده صح؟ صح. امسكي دول، خدي الفلوس دي كملي بيهم جهازك، كل اللي انت نفسك فيه هاتيه. قدامك اسبوع واحد يا حنان كنت مخلصي كل حاجه. أقل لو اتاخرتي ارجع في كلامي. اقل من اسبوع ترجع في كلامك ليه؟ طب اقول لك ايه؟ ايه؟ اجيب بوسه. لا الشغل بقى ده انا ما بحبوش بقى الشغل ده. طب بوسه عبد الله. طب خلاص هقول للناس انت متعرشه. اتجوزوا اتجوزوا. بحبك يا حنان. وانا بحبك بحبك بحبك. يا بنت مجنونه.